رب شايف تحدياتك، رب شايف انت عم تعبر فيه. قال انا عارف اعمالك. وهون الرب عم بيقول انا عارف، انا شايف انت شايف حالك فقير، انا شايفك غني، انت غني بالحقيقه، انت غني، انت مبارك، انت مميز، انت قديس، انت بار. ولكن الرب بده يدربك بهي التجربه، في هذه جميعها يعظم انتصارها. شو يعني؟ الرب بده يدربك بهيدي التجربه حتى انت تكون بارتفاع، باختبارات جديده، بليفل جديده، تعرف الرب اكثر. الرب عم يطمنك انه انت مش متروك. انا عيوني عليك عم ترعاك، الخلاف في يدي لا احد يخطفها مني، انا هو الراعي الصالح الذي يرعى خلافه. بيقول انا عندي يقين وعندي ايمان انه بهذا الظرف انا الرب سيمجدني ويرفعني ويبارك حياتي. لانه هو معي، لا يتركني لا يتخلى عني مهما كانت الظروف، هو معي. سكر شغلي، شو اكيد عم تسكر؟ دي قبل كل المحلات. يعني انا احيا في بيت الله. وانا اسكن في محضر الله. قال شو الله بتعميني؟ اي الله بتعميني، الله بيهتم فيه. شو بدي نزل لك كفه من السماء؟ بس مع ايه بدي نزل كفه من السماء؟ لانه عملها كذا مره. عملها. هي البراق تعبان. والشعب كان سمك كبر له اكل. والصخر كانت لحيته. والغيم ماشي معه. وكيمو كانت عم تكبر. فرح يسبح ابن الملك يتبهدل لانه بي ملك الملوك ورب العباد. الرب يهتم بصحتك ويهتم باكلك لكي ما يرفع راسك فوق كل الهه الامم، لانك انت ابن الملك، ملك الملوك ورب العباد. امين. الموضوع منه مرتبط بالاكل، مرتبط باراضك الشخصيه. موضوع مش مرتبط بالامور الماديه، مرتبط بقرارك وبعلاقتك بالرب. احنا في سنين مصدومين، سنين مش مصدومين، سنين عايشين مكسورين تحت عند الشيطان. الرب يقول لك ان تكون تحت عند الشيطان، ان تكون تحت بركه السماء يسوع المسيح الكل. مش فاكرين معي لا الدولار ولا طلع الدولار ولا نزل الدولار. انا يا رب انا عايش ببيتك، عايش بخيراتك، انت اللي عم تسدد، انت اللي عم تبارك. يا رب مش فاكرين معي شو في اكل بالسوق، يا رب في اكل ما في اكل، انت تهتم بي، انت ترسل غراب يطعميني، ترسل سلم من السماء تباركني وتعطي حياتي. حياتك هي عباره عن كراز للاخرين وبشاره وخبر صار للاخرين، انك انت سبب امل ورجاء نفوس كثيره، كونوا مستعدين كي تجاوبوا عن سبب الرجاء الذي فيكم. هل انت اليوم عندك رجاء؟ هل انت اليوم عندك فرح؟ هل عندك اتفاق بحياتك وبيتك؟ الاتفاق ما ببلش ببرا، ببلش ببيتك. مش بجيب تقرب جزئين ولا بالبعض بخير، ببلش ببيتك. وانا متفق على البولس، انت عورتك تكون مكتفي في كل شيء.